السالفة خالي؟ قرايبك شنو؟ شنو قرايبك؟ مصعد وياك. ها؟ مصعد وياك انا، شنو السالفة؟ حارش بنات العالم على شنو؟ وانت شنو غلط؟ صاعد بفلوس انا. بفلوسك؟ تقدر تنزل؟ لا شنو؟ انا واصل نص الطريق، شنو ننزل؟ لا والله، خذ فلوسك وانزل. شنو ننزل؟ ايش فيك عمو؟ انا واصل نص تمشي الطريق. اختك هسه صكرت تمشي. يابا ما يصير، بنات العالم شنو تتحارش بيه؟ صير هسه لا، شو شنو انت اللي مسوي style و ايش عليك؟ ها؟ يعني خلينا بابا براحتك. لك والله بطل هذا. صدق تحكي انت؟ عمي نزلني نزلني. شقيق؟ نزلني بس ما انطيك كرم. ما تنطيني كرم؟ اي. اخذ فلوس وغصبا ما عليك. والله ما تقدر. شلون ما اقدر؟ وصلني للمكان اللي اريده. اقول له انا ابن العبادي. لا اقول لك انا ابن العمادي ولا هم يحزنون. وصلني نص الطريق واعطيك اياها على على شنو؟ اعطيك اياها على ايدك، اعطيك اياها. فهمنا ها؟ على ايدك. ايه حسوالي. اول مرة اشوف، اول مستهتر. كيف عمي؟ صدق لا هسه بقى عمي هسه عافك من انا واحد فات وواحد يصدق تقبل؟ اقول تقبل؟ ايش تو الناس اللي عمامه؟ شوف يا الله. قلت وين الناس يعني؟ عمي لا عمامه ولا هم يحزنون. وصلنا نص الطريق. كيف فاهم كيف؟ عمي وصل كتلوك. من تعرف لا تشيتياك؟ والله العظيم. تشيتياك شنو؟ تصورني؟ نايم مفتوح الكاميرا يا جماعة. يلا سيدي الرومي انا اصور فيك ولا صورت فيك. انت من عمام؟ شو عليك انت من عمام؟ طفي الكاميرا، طفي الكاميرا. طفي. اقول لك طفي الكاميرا، اقول لك طفي الكاميرا. هسه انت منو؟ واجه شهر. طفي الكاميرا. وخيدك. طفي الكاميرا اخرب لك شورتك. وخريدك. استغفر الله يا الله. هو طالع اروح من الازدحامات، جاي واحد يبيك براسك. هسه والله العظيم ما عنده سيارة ذليل، ما عنده سيارة ذليل. والله العظيم هاي الحثالات قامت. يا عم الحثالات مو تتجاوز على ذولي. لا والله انت تفتح ساحة؟ تفتح ساحة شنو عمي؟ وهذا تتعارك لو شنو؟ اي لا شنو؟ والله بسيارتي بتتجاوز عليه. عماد صاحب بكروتي. بكروتك يعني شنو انت تاخذ نص السيارة؟ اي طبعا. انا اسجلها باسمك. تعطيني 5000 3000. اللهم يطول لك روح. مثل واحد يصعد مثلك هيك فيك براسي. لا عمي نقعد ببيوتنا. عمي والله العظيم الشعب العراقي مستهتر. وانت ليش منين؟ من فنلندا منين؟ عمي يا فنلندا ولا انا هم عراق بس ما عندي هالسوالف عمي. ما عندي هالسوالف، بنيه جاي تمشي طالبه جامعه. هم قل هم قل من الجامعة من الكلية انت تصكم على اشياء. قل له هم قل له انا طالب بالحوزه العلمية. لا انا مو طالب عمي. يعني شنو هذا ايش عليك انت؟ ايش عليك انت؟ كيف انا من سالتك من قلت لك ليش تتحارش ببنات العالم انت مو قلت ايش عليك انت؟ ايش عليك؟ من تطلع قرايبك بنت عمك انت ايش عليك؟ انا هسه المهم وصلت. اقول لك طفي الكاميرا هسه يلا هسه تودا ما صورت. والله قاعد تصور شنو؟ سودها طفي الكاميرا. اقول لك طفي الكاميرا. لا تمد ايدك شنو ترى ما طالع من فترة الجيران. طفي الكاميرا. استغفر الله. يلا تاخذ التليفون. شنو تاخذ التليفون؟ انا تدري لو من عالم شو اسوي؟ ايه؟ افتح شارع بوجهك. لا يا والله العظيم. انا اطلع على صفحة اوقف. تفتح شارع ما تروح.